في مركز فلاح للصيانة والتدريب، وبشراكة مع شركة موبيل هاوس للاستيراد وتوزيع قطع غيار الهاتف المحمول والبوكسات. اليوم معنا واحد الدرس جديد خاص بسلسلة ديال البوكسات اللي بدينا معكم الحمد لله. اليوم غنتناول معكم واحد البوكس جديدة وهي بوكس اوكتوبيس. هي من البوكسات المتميزة في عالم الصيانة، وفيها 4 ديال لي زاكتيفاسيون مشهورين. كاين عندنا لاكتيفاسيون، جوج اكتيفاسيون اللي هما ممتازين جدا. كاين عندنا لاكتيفاسيون ديال سامسونج وكذلك لاكتيفاسيون ديال ال جي. هاد لي زاكتيفاسيون بجوج من اهم لي زاكتيفاسيون اللي يمكن اي تقني يشريها ويستافد من الحلول لي سوليسيون اللي كتقدمها هاد البوكس في مجال الصيانات سامسونج و ال جي من ناحيه الفلاش والديكوداج وكذلك عيوب الشبكه. الحمد لله هاد البوكس هادي انا من البوكسات اللي كنحبها وكنحب نشتغل بها الحمد لله، وكتعجبني مجموعه ديال المتميزات اللي فيها. كاين عندنا واحد جوج لي زاكتيفاسيون وحدين اخرين فيها. كاين عندنا لاكتيفاسيون ديال الجيتاك. هاد لاكتيفاسيون ديال الجيتاك ممكن ان ناكتيفوها في البوكس ديال اوكتوبيس، او ممكن ان نشروها مستقله في البوكس ديال ميدوزا، لانها نفس لا سوليسيون. وملي كنشوفوا لا ميزاجور اللي كيطرحوها صحاب الشركه ديال اوكتوبيس، النهار اللي كيطرحوا هاد لاكتيفاسيون ديال الميزاجور ديال ميدوزا كيطرحها كذلك بالنسبه للاوكتوبيس. كذلك هناك واحد لاكتيفاسيون اخرى ديال خاصه بالسونريكسون. هاد لاكتيفاسيون ديال سونريكسون فيها اشياء كثيره خاصه بفتح الشبكه، مثل فتح السوليسيون الاخيره اللي طرحت بالنسبه لفتح الشبكه مجموعه ديال التليفونات ديال الاكسبيريا، مثل السيريات ديال سي 1500 وكذلك الاس تي 21 اس تي 23 واس تي 25. وهاد لا سوليسيون هادو كانت سباقه ليها هاد البوكس هادي، وجات موراها شركه السيتول وقدمت نفس الحلول. ولكن بالنسبه لي انايا من الناس القدماء اللي خدموا بالبوكس ديال السيتول في الاوائل ديالها واستمريت في الخدمه ديالها، يعني ولفت على السيتول. وكنلقى ان السيتول بالنسبه للعمل في السونريكسون هي لا مجال المنافسه مع برنامج السيتول او بوكس السيتول. هنا كرؤيه من ناحيه الخبره ممكن ان الانسان يشري، انا ماشي كنقترح على الناس، ولكن ممكن ان يشري لاكتيفاسيون ديال السيتول. هذا امر وارد. بالنسبه للتثبيت ديال البوكس، تثبيت البوكس سهل جدا، وهي بالمقارنه مع زيترو اكس تتبع نفس الميثود في التثبيت والبرامج كذلك. الان غنمروا لعمليه التثبيت. غنقدم البوكس للمساعد ديالي باش انه يحط قدامه على ما نتيليشارجيو البرامج، وان شاء الله من بعد غنقوموا بتثبيت هذه البرامج. اول حاجه الى بغينا نديروها باش نتيليشارجيو برامج البوكس اننا ندخلوا الموقع الرسمي ديال البوكس. كنمشيو لجوجل كنكتبوا اوكتوبيس بي ماشي بي اوكتوبيس بوكس. اوكتوبيس وهي اخطبوط، خصنا نديرو بوكس باش ندخلوا الموقع الرسمي ديال البوكس. اوكي، ها هي دي. هنا هذه هي الصفحه الرسميه ديال البوكس. اوكي، هنا الى درنا فيوتشر ليست او موديلات، سمحوا لي استسمح نديرو موديلات. عند هاد البارتي هادي كنمشيو لجوجل كنكتبو في خانه البحث اوكتوبيس بوكس، كندخلو الصفحه الرسميه ديال الموقع الشركه ديال البوكس. واول حاجه باش نشوفوا نلقاو نظره عامه على هذا البوكس هادي، يمكننا ندخلو على الخانه ديال الموديلات. اوكي، هنا نشوفوا معنا لا ليست ديال لي موديل. مازال ما كتسالش الصفحه، مازال كتحمل دابا. هي هادي هنا نشوفوا اللائحه ديال الموديلات اللي كدعموا هذا البوكس هادي على حسب لي زاكتيفاسيون اللي يقدر الانسان يشريها بالنسبه للبوكس. كاين عندنا سونريكسونات بالنسبه للاكسبيريات سي 1500 السيريات اللي ب 1600. اوكي، كاين عندنا اس تي 21 اس تي 23 اس تي 26. اوكي، كاين عندنا ليسته ديال الزيتيات كذلك بعض الالكاتيلات. ولكن هنايا بالنسبه للموديلات ديال زي تي او الكاتيل وسكاي وهواوي هما فقط بعض الاحيان الى لاحظنا هنايا كاين اكس
وكذلك بعض السيريات ديال الهواوي الاو 153. هادو ماشي هواتف، هادو ماشي تليفونات، هادو سون دي موديم، هادو موديمات. يعني بالنسبه الا كان عندي البوكس يمكن لي نديكودي موديمات ديال الاتصالات او اللي كان على حسب يعني هاد لي سوليسيون هادو ديال فتح الشبكه بالنسبه للموديمات باش انني ندير في الموديم اي كارطه بغيت نطب نشوف كلاديش. كاين عندنا عندنا بعض السوناريكسونات هنايا مثل الاو 10 الام كا 16. كذلك بعض السيريات ديال ديال سوناريكسون اكسبيرينس. كاين عندنا هنايا سامسونج وهي ممتازه جدا في السامسونجات، خصوصا انا كنتعامل معها كذلك مع Z3 اكس، ولكن كنلقى ان احسن في اصلاح الشبكه كنلقى اصلاح الشبكه بالنسبه للاي اف اس كذلك السيكوريتي او الان في ام تكون الاوكتوبيس احسن في بعض الاحيان من Z3 اكس من باب المقارنه. نبطش شويه. كاين عندنا ال جي كذلك هي سباقه ورائده في عالم ال جي. اللي نقدروا نقولوا على Z3 اكس ان بعد غياب تقريبا ديال سنه او اكثر في مجال ال جي عادت للسوق وبدات كتقدم دي ميزاجور بالنسبه لل جي، ولكن مازال ضعيفه في لا ليست ديال الموديل اللي كدعمها. مازال كتحاول ترجع للركب او تولي تنافس في هذا المجال هذا، ولكن اوكتوبيس انا كنصح بها بالنسبه للناس اللي كيبغيو يخدموا في ال جيات. كذلك ممكن ان انسان غادي بالمقارنه مع الفي جي حتى هي منافسه في هذا المجال ديال الموديل ديال ال جي. نهبطوا لتحت نزيدو. اوكي نهاية. دابا نرجعو للصفحه ديال التحميل. الا بغينا نتيليشارجيو برامج ديال البوكس كنمشيو للضمانات كندخلو للخانه ديال السوفتوير. هنا كنلقاو مجموعه ديال البرامج. كاين عندنا البرنامج ديال الشال 1.1.5 ولكن التاريخ ديالو 16/8/2013 يعني قديم. كاين الاصدار الجديده ديالو اللي طرحت في الاول ديال شهر 7 هي هذه 1.1.5.1 هي هذه كنتيليشارجيوها. هذا الشال البرنامج الرئيسي او المانجر ديال البوكس ممكن تيليشارجيوه، وعن طريق هذا المانجر ممكن تيليشارجيو البرامج الاخرى نثبتو البوكس. ممكن تيليشارجيوه هو الاول نكليكيو عليه وكنتسناو ان برنامج التحميل يبدا الاشتغال ديالو كيشارجينا هذا البرنامج. مجملا الا بغينا نتيليشارجيو البرامج كلها ممكن ان ناخذ هذا الشيل هذا هو هذا. اوكي نديرو ديماري ونهبطو. كذلك ممكن ناخذ البرنامج ديال ال جي وكذلك برنامج ديال سامسونج. دائما نحرصوا على اننا ناخذ الاصدار اخر اصدار موجوده في السيبور، ما ناخذوش الاصدار اللي قبل منها. بحال هنا كاين 1.6.0.1 هذه هي الحديثه. كاين 1.6.0 هذه قديمه التاريخ ديالها شهر 6 وهذه التاريخ ديالها 1 شهر 7. اذا هذه هي احدث اصدارات بالنسبه للبرنامج ديال سامسونج وهذا ديال ال جي. كاين عندنا واحد البرنامج اللي هو فري هنايا بالنسبه لل جيات فري ال جي كود ريدر كيقرا لي كود ديال الهواتف ديال ال جيات ممكن حتى هو ناخذ. حنا مجملا تيليشارجينا هاد البرامج وإلا طلعنا للصفحه طلعنا في الصفحه ديالنا ندخلوا على الخانه ديال الداونلود ثانيا نمشيو للخانه ديال الدرايفر. إلا دخلنا للخانه ديال الدرايفر غنلقاو مجموعه ديال الدرايفرات هنايا خاصه بالهواتف التليفونات. على سبيل المثال كاين عندنا الدرايفر ديال سامسونج هذا، وكاين عندنا الدرايفر ديال البوكس. اهم حاجه في الاول ان ناخذ الدرايفر ديال البوكس نحملوا هذا الدوسي هذا. وكذلك الا بغينا نخدموا على مجموعه ديال التليفونات بالنسبه للتعريف ديالهم في الاورديناتور نتيليشارجيو هاد الدرايفرات كاملين ونثبتوهم في الاورديناتور باش اننا مابقاش نحتاجو شي درايفر الساعه اللي نبرونشيو شي تليفون في الاورديناتور. الاكثريه ديالهم واحسن هنايا بالنسبه للدرايفرات اللي موجودين في هاد الصفحه هادو بالنسبه للدرايفر ديال ال جي احسن السيبور اللي موجودين في السيبور ديال Z3 اكس. انا كنشوفها احسن لانها تتضمن الدرايفرات الحديثه عكس الدرايفرات اللي موجوده في السيبور ديال Z3 اكس كتضمن فقط بعض الاصدارات القديمه. الا رجعنا هنايا هاد الدوسي هذا ديجا حنايا وجدنا تيليشارجينا فيه الشيل ديال البوكس وكذلك البرامج ديال التليفونات. اول حاجه نبداو بها غنبداو بالشيل اللي هو هذا نثبتو هو الاول كنديرو وي نختاروا اللغه اللي بغينا ونديرو سويفون. اوكي سويفون. وهنا المسار
اكزيكيتي الشيل دابا لان اصلا البوكس مازال ما كونيكتياش، يعني ماشي دابا في هذه المرحله هذه ممكن ان نبرونشيو البوكس والمساعد ديالها يقوم بان يبرونشي البوكس دابا ونثبتو ونقومو بتثبيت الدرايفرات البوكس. هنا ندخلو في الدوسي اللي ديجا تيليشارجينا حطينا فيه الدرايفر وغندي كومبريسي الدرايفر ديالنا اللي حملنا ندخلو ليلو وغنمشيو كما هو العاده الجيستيونير ديال البيريفيريك باش نشوفو البوكس ديالنا واش تعرفت ولا لا. انا كما تناولت معكم مسبقا قلت لكم ان هاد البوكسات هادو بعض الاحيان ملي كنتيليشارجي نصطالي مجموعه ديال البوكسات، هاد البوكسات كتشابه في الدرايفر ديالها عامه كتشابه، يعني ملي كنصطالي بوكس وجوج وثلاثه كنلقى عامه بعض البوكسات ملي كنجي نحطهم نبرونشيهم كيتعرفوا راسهم لان الدرايفرات من ناحيه القطع الالكترونيه ديال البوكسات متشابهه، كيبقى بعض الاختلافات فقط بعض الاحيان في التعريف البطاقه السمارت كارد. يعني كما كتشوفوا ان البوكس تعرفت هنايا اليو اس بي سيريال كونفرتر تعرفت وهنا كارطه بيستري معرفه. غنمشيو للبور دابا نشوفوا واش عندنا بور مازال هنايا ما تعرفش. هو هنا نتمناو ان يتم التعريف ديالو. هذه كتسهل عليا الماموريه ديال التثبيت ديال البوكسات، يعني ماشي اي بوكس خصني نستاليها، خصني الدرايفر ديالها بالضبط خصو يكون موجود. نقدر ان الدرايفر خصوصا بالنسبه للدرايفر ديال ايغات و اف تي دي اي هادو تيكونوا بعض الاحيان البوكسات مجموعه ديال البوكسات كيتشابهوا فيهم، لذلك ملي كنستاليهم مره واحده كنقدر انني غير نبرونشي بوكس موراها وكتبدا تاخذ تعريفات. انا كما كتشوفوا عاده عامه ان التعريف ديال البوكس تم بدون ما نحتاجو ديك الدوسي ديال الدرايفر ديال البوكس اللي حنا تيليشارجيناه. ولكن بالنسبه للانسان اللي غيستالي بوكس في البيسي انفورماتيك اول مره ضروري تثبت هذيك الدرايفرات هما الاولى. الا بديتي بيسي انفورماتي ما فيه حتى شي بوكس وعمرك ستاليتي فيه شي بوكس وجيتي تستالي بوكس ديال اوكتوبيس او بوكس اخرى، ضروري اول مره خصك تستالي هاد الدرايفرات ديال اف تي دي اي والايغات باش ان يتم التعريف. نهبطو دابا اول برنامج ديالنا ديال الشيل. يمكننا نفتحو دابا وإلا كانت البوكس مقريه غنعرفو غتبان ان شاء الله. هنا الواجهه ديال الشيل اوكي. هنا كاين عندنا هذه الصفحه الرئيسيه اللي يمكننا نعزلو منه التليفونات، ولكن هنايا الى جينا الابديتر وديرنا تشيك فور ابديت ممكن في قلب الشيل نتصل بالسيرفر ونشوف شنو هي البرامج اللي هي اخر البرامج اللي طرحتها البوكس ونتيليشارجيها. هنا كيطلب تصريح الدخول على الانترنت. نشوفوا صفحه المعلومات اللي عطينا باش نشرح لكم العمليه. ممكن انني نتيليشارجي هذوك البرامج من الصفحه الرئيسيه ديال البوكس، وممكن انني نكتفي فقط ان نتيليشارجي الشيل وضمنيا غيعطيني شنو هما البرامج اللي موجودين دابا وممكن نتيليشارجيهم نبوشيهم. كاين عندنا سامسونج، كاين عندنا ال جي بالاصدارات اللي قلت لكم 1.6.01، كاين عندنا ال جي، كاين عندنا السويت، كاين عندنا الجيتاك حنا ما عندناش ماكتيفين. ممكن ان دابا نبوشي هادو ندير داونلود والانستالاسيون وهي ممكنه، ولكن نقدر نخسر الوقت لان هاد البرامج ديجا انا مستاليها ام نتيليشارجيها. نقدر انني نهبط دابا البرنامج ونرجع نستالي كل برنامج على حده. يعني اذا كنستعمل جوج طرق، ممكن عن طريق الشيل نتيليشارجي البرامج اللي نخدم بهم سامسونج ال جي جيتاك على حسب لاكتيفاسيون اللي شايل، وممكن انا نتيليشارجيهم من الموقع من السيت ونستاليهم. كاين طريقتين صحيحه. اوكي هنا الرابورتي ممكن انا نخليه، ممكن انا نزوله لان الشيل ممكن انا نختار بالشيل نزول هذه حتى هي. نختار بالشيل الموديل ديال البرنامج اللي نخدم به. اوكي كتشوفوا معايا المرحله ديال تثبيت برنامج ديال سامسونج. اوكي كندير تيرميني. دابا على ما نتصل
نعتبر ان البرنامج ديال سامسونج يخدم لي، ممكن انني نبدا نستالي البرنامج ديال ال جي. اوكي، نهبط هاد الصفحه شويه على ما يبان لي البرنامج. تثبيت برنامج ال جي. سويفون كذلك هذه كنخشها كندير سويفون كنزول كنديبوشي هاد الجوج. هادشي علاش غنديرو؟ لان الا كنت خدام انا البوكس حدا ممكن انني الراكورسيات نحطهم في البيرو ديال البرامج، ما كيديروا لي حتى شي مشكل. ولكن الا انا عندي بيسي واحد ولا كاع حتى جوج وبقيت كنحط هاد لي راكورسي بزاف، يولي عندي البيرو عامر، وانا خصني واحد المجال ديال الرؤيه يكون واضح. هذا من ناحيه الجيستيون ديال الاورديناتور، يكون عندي واحد المجال ديال البيرو ديال الاورديناتور، يكون عندي واحد المجال ديال الرؤيه واضح اللي نقدر ما يتشتتش الذهن ديالي، ما نجي نقلب على شي برنامج غنبقى نقلب عليه وما يبانليش قوه لي راكورسي اللي عندي في البيرو. لذلك كنكتفي نختصر وندير برنامج راكورسي واحد اللي غنجيستوني به عده برامج. غنمشي للشيل وندخل للبرنامج ديال سامسونج، عكس انني نحط البروغرام ديال سامسونج ونحط البروغرام ديال ال جي ونحط البروغرام ديال جيتاغ وسونيكسون ونجي لبواطه وحده اخرى نحط لي راكورسي ديالها ويعمر عندي البيرو، ونلقى راسي في التالي نجي نقلب على البروغرام ما نبانليش، خصني نبقى نقلب عليه في ديك السيتي. كنكملوا دابا تثبيت باقي البرامج. باقي لنا برنامج واحد غندخلوا نرجعوا للدوسي وكنمشي للسويت، هو اللي مازال. هذا برنامج مجاني يحتوي فقط على بعض الهواتف او الموديمات اللي يمكن لنا ديكوديهم عن طريق البرنامج. هو فري، ما كيحتاج لا اكتيفاسيون والو، مثله مثل برنامج ديال ال جي كود رايدر اللي هو بورتابل. قوم بالتثبيت ديالو. سويفون. اوكي، نزول تا هو لي راكورسي انستالي. نتسناو ان البرنامج يكمل يتيرميني اكزيكيتي ونشوفوا واش البرنامج يخدم ولا لا. في حالة ما خدمش غنمشيو غنخدموه عن طريق الشيل ونشوفوا، لان هنايا المشاكل مجموعه ديال المشاكل اللي كيواجهوا بعض التقنيين في الانستالاسيون هو عدم اشتغال البرامج في ويندوز 7. المساله هذه انا الا عطينا هذا الميساج شنو معناته؟ ان البرنامج سمحوا لي هذه كنقطه تفصيله. البرنامج ديال الشيل ملي كنهبطوه كيمشي حتى هو جنب الساعه، كيمشي جنب الساعه كنلقاوه هنايا ها هو هذا. والا بغيت شي مره نسيت غنمشيو نحلو بهذا المصدر. هنايا عندنا هنايا برنامج ديال سويت فيه مجموعه ديال التليفونات منهم الكاتيل سكاي كذلك بعض التليفونات سونيكسون. هذا تحل غنشدوه اوكي كليك كلوز. كنمشيو للشيل دابا. لا دير نو خلي غنفتحو من الساعه من جانب الساعه. شدينا لي هذه. هنايا غنمشي للفون، نرجع للفون دابا نختار اي موديل من الموديلات. على سبيل المثال نختار ال جي هو هذا اوكي ونكليك هنايا. نختار ممكن نختار التليفون اللي بغيت، نرجع ليه التسميع، نختار الموديل اللي بغيت ديال التليفون. انا السيريال ديال ا بي سي اللي بغيت ندير على سبيل المثال بي دي نشوفوا دي 800 802 على سبيل المثال. اوكي دي 802 هذه وندير اوكتوبيس ال جي. هنا شنو تيقول لنا الميساج هذا؟ تيقول لك ان البرنامج ديال ال جي غير مثبت، ولكن حيت اصلا هذا البرنامج ديال ال جي ستاليناه ما تمش ليكزيكسيون ديالو ما اشتغلش. لذلك بالنسبه للشيل بحال ما كيعرفوا ما كاينش موجود. انا كندير نو كنشد البرنامج ديال الشيل ديالي كنمشي لهنا عاوتاني كنشدو غنولي نفتح البرنامج ديال الشيل نعاود العمليه ونشوف دابا شنو يعطيني البرنامج. غيفتح غنختار هاتف من الهواتف هي ال جي سامسونج وغندخل
الشيء دابا ديال هو كما كتشوفوا دابا في هذه الحاله هذه تعرف على البرنامج ديال ال جي بانه مثبت وغيتم التشغيل ديالو بطريقه الشكل ستارتين اوكتوبيس ال جي بروغرام بليز ويت بمعنى انتظر. وهذا البرنامج الهاتف هذا ديال ال جي دي 802 هو جي 2 ال جي 2. هنا كتشوفوا معنا الخانه ديال البرنامج ديال ال جي. هنا في الخانه الاولى ممكن اننا ندخلوا على السيبور ديال البوكس نديرو جو تو سيبور، وهي من الاشياء المتميزه بالنسبه لهذا البرنامج ديال اوتوبيس. عنده واحد الاشياء اضافيه متميزه احسن من بعض البوكسات اللي كنشوفوها في السوق. هذا الصفحه ديال السيبور اللي يمكننا ما ندخلوا له فقط الا عن طريق البوكس. هنا كتشوفوا هنا كاين HTC كاين جيبال. هذا الصفحه الاعلان هذا بمثابه اعلان تقول لك الا بغيتي تيكشارجي غراتويتمون عن طريق البوكس يمكن لك تيكشارجي 10 ديال الملفات في اليوم السرعه ديال 400 كيلوبايت في الثانيه. وإلا بغيتي انك تكون عندك كونت بريميوم، هذه من النقط السلبيه انك تشري بوكس، وإلا بغيتي تاخذ اشياء كثيره تيشارجي بشكل غير محدود خصك تشري كونت واحد اخر. وهذه من الاشياء السلبيه في هذا العالم ديال الصيانه، ان مجموعه ديال الشركات كيستغلوا الحاجه ديالنا للملفات والمصادر كيبداو يبيعوا هذه الاشياء هذه. الا ديالنا حنا اكتفينا بالفري كيمكننا ندخلوا على خانه من الخانات منهم السوفت اللي نلقاو فيه كذلك برامج ديال البوكس، منها برامج ديال ميدوزا الجيتار، كذلك برامج ديال ميدوزا نت. الى بقينا دابا من البوكس كنلقاو هنايا عده اشياء خاصه بالجهاز. هنا اللي متميز في ال جي انك تقسم الهواتف حسب لي كاتيجوري عكس بوكسات اخرين. الى خرجنا من هذا البرنامج ومشينا للبرنامج ديال رجعنا للبرنامج شي ودخلنا لبرنامج سامسونج، الى اختارينا شي هاتف ديال سامسونج اوكي نديرو على سبيل المثال ان 9005 وهو الاس ام ان 9005 هو زيد اس ام عندنا في لاريس ديال جي تي اس ام 9005 هي اللي هي نوت. ممكن ندخل في البرنامج ديال سامسونج ويمكن لي نفتح الشبكه بالنسبه لهذه الهواتف ديال نوت 3، وكذلك نقوم بعمليه اصلاح الشبكه في حاله حدوث عيب الشبكه لسبب من الاسباب المتعلقه بالسوفت وير، كذلك اصلاح الايماي، اصلاح 3 جي و 4 جي، كذلك اصلاح الام بي ام. هنا كتشوفوا معايا البرنامج. هنا خانه اصلاح الايماي، هنا الصفحه الرئيسيه يمكن لي نفلاشي فيها التليفون، يمكن لي ندير الوك، ممكن لي ندير روبير ديال الام بي ام. هنا ممكن نصلح لي اف اس. وهنا كتشوفوا ان الترتيب ديال الهواتف سامسونج كيتم عن طريق لي كاتيجوري عكس بعض البرامج ديال سامسونج. نكتفي بهذا القدر هذا ان شاء الله، ونتبع معكم السلسله ديال الشروحات ديال اوكتوبيس في حلقات قادمه، على امل اللقاء بكم في درس جديد.